الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 5 من يوليو. يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم الموسعة في جبهات خاركيف وفي جبهة دانيبرو، كذلك الأمر في جبهات كوستانتينيفكا واتجاهات أخرى. فما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، وتأكدوا من مشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء، ومن الدخول دوما للقناة لتفقد إن كان هناك فيديوهات جديدة لتشاهدوها وتشاركوها. أحبائي، أتمنى كامل دعمكم، واليوم لنبدأ من جبهة كوستانتينيفكا. الوحدات الروسية واصلت التقدم في القسم الجنوبي من نهاية المدينة هنا. الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على كامل هذه المساحة باللون الزهري، مسيطرة على عشرات المنازل. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 840 مترا بامتداد أكثر من كيلومتر ونصف. الوحدات الروسية تواصل التحرك للسيطرة على هذا القسم المتبقي للوحدات الأوكرانية هنا، مع عمليات التقدم في محاولة للسيطرة على هذا القسم الآخر. الضغط الروسي كبير، وكثيرون يتساءلون حول على كم يسيطر الجيش الروسي من هذه المدينة. مع هذا التقدم الذي تشاهدونه الآن باللون الزهري، تبلغ نسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا 91.65%. الوحدات الأوكرانية تحاول التمسك بكل مبنى في هذه المنطقة، وبالتالي تصبح العمليات أصعب، ولكن الجيش الروسي يحاول قدر الإمكان تنفيذ عمليات للسيطرة على كامل هذه المساحة التي أشرت إليها. الضغط كبير والمعركة واسعة ولا تقتصر فقط هنا. إضافة لذلك، الضربات الروسية بالمسيرات وغيرها تطال أي نقاط إمداد تتم من خلالها إرسال يمكن قول إمدادات للوحدات الأوكرانية الموجودة في كوستيانتينيفكا. هذا هو الحال في هذه المدينة. فماذا عن باقي الجبهات؟ فيما يتعلق بدنيبرو، الوحدات الروسية تواصل التقدم وربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. كيف وأين؟ هنا في اتجاه هذه المنطقة في جنوب بودابريفكا وشمال هاي وفيدرادني، الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 2.34 كيلومترا بامتداد كيلومترين ونصف. الوحدات الروسية تحاول ربط مناطق السيطرة بين هذه البلدات البعيدة عن بعضها البعض، وهو ما سبق وشرحته وقلته لكم أن قول الانتشار، التثبيت في هذه المناطق ليس بالسهل. وبالتالي القوات الروسية انتقلت من فيدرادني وهاي باتجاه بيسانتسي وبوداريفكا، ولاحقا دخلت أولكسندريفكا، واليوم تقوم بعملية ربط بين هذه المناطق ببعضها البعض لتوسيع خطوط الإمداد للسيطرة على هذا الخط الأصفر، الطريق الرئيسي المؤدي لألكسندريفكا، في محاولة لاستكمال العمليات للسيطرة على كامل هذه المنطقة. لماذا؟ هنا يوجد نهر يفصل هذه المناطق عن بعضها البعض، وبالتالي الوحدات الروسية تحاول شيئا فشيئا القيام بعملية السيطرة على منطقة تلو الأخرى حتى تسيطر على المنطقة كلها. القوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان تنفيذ بعض الهجمات انطلاقا من دوبروباسوفي ومن بوكروفسكي ومن المناطق المحيطة الموجودة في هذه المنطقة باتجاه فيدرادني وغيرها للضغط على خطوط الإمداد الروسية. المعركة ليست سهلة، يمكن قول الأمور معقدة للطرفين، ورغم ذلك الوحدات الروسية تواصل التقدم. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي، فالوحدات الروسية في هذه المنطقة في محيط قطاع هوليوبول تواصل التقدم واستعادة السيطرة على مناطق كانت قد خسرتها نتيجة هجوم أوكراني مضاد. إن كنتم تذكرون، هنا كانت هذه المنطقة رمادية سيطر عليها الجيش الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ أقل من 3 كيلومترات بعرض كيلومترين ونصف. العمليات لا تزال نشطة للوحدات الروسية، والضغط الروسي متواصل، ويتقدمون بهذا الاتجاه وهذا الاتجاه لاستعادة السيطرة على هذه المنطقة
والضغط. فبعد أن كانوا قد استردوا السيطرة على هيركي مساء أمس، تواصل العمليات الروسية نشاطها في هذا الاتجاه. القوات الأوكرانية يعني كما تلاحظون تحاول قدر الإمكان التشبث بهذه المنطقة، فبقيت رمادية واتسعت نوعا ما المساحة المنطقة الرمادية الموجودة في هذه الجهة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، فهنا نذهب إلى العمليات التي حصلت في جبهة خاركيف. الوحدات الروسية تمكنت من السيطرة في جنوب مدينة فولشانسك على زميليان يار. هنا التقدم كان على طول الطريق الرئيسي كما تلاحظونه باتجاه إحدى أهم البلدات بيلي كولودياز. الجيش الروسي تقدم على طول هذا الطريق الرئيسي الذي تشاهدونه أمامكم هنا، سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري بعمق 7 كيلومترات ونصف. تحركت القوات الروسية دون أن يتم التعرض لها من هذه المنطقة وبعرض نحو 1.5 كيلومتر كحد أقصى، وفرضت سيطرتها على أحد أهم المواقع المشرفة على بيلي كولودياز. سيطرت على زميليان يار. الوحدات الروسية اليوم تخوض معركة للسيطرة على هذه البلدة الهامة جدا. لماذا هامة جدا وكيف تفيدكم في معرفة الأحداث مستقبلا أو تعطي فكرة أكثر عن العمليات؟ لاحظوا هنا يتحرك الجيش الروسي باتجاه بيليكولودياز، من هنا كانت تتحرك القوات الروسية باتجاه فيليكي بوروك، ومن هنا تتحرك باتجاه كولوديازني والمنطقة المحيطة بها. الوحدات الروسية تحاول السيطرة الكاملة على هذه المناطق والضغط عليها وربطها ببعضها البعض حتى تؤمن مساحة أمنية إضافية في محيط الحدود الروسية الأوكرانية مع خاركيف. وبالتالي هذا نشاط كبير وواسع على امتداد عشرات الكيلومترات للجيش الروسي في هذه المنطقة. أيضا بالقرب من هذا الاتجاه، الوحدات الروسية تمكنت من توسيع السيطرة في محيط روسيفكا، مسيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 840 مترا بامتداد نحو 3 كيلومترات ونصف. العمليات لا تزال مستمرة في هذا الاتجاه. تحاول القوات الروسية الضغط قدر الإمكان لتوسيع السيطرة تحديدا باتجاه البلدات الموجودة هنا والمنطقة الموجودة هنا. لماذا؟ لربطها ببعضها البعض، أي لتصبح كامل هذه المنطقة وما خلفها تحت السيطرة الروسية، ولإجبار القوات الأوكرانية عبر الضغط على خطوط إمدادهم على التراجع من فيلتشا باتجاه المنطقة هذا. أما على صعيد العمليات الأخرى، فتستمر الوحدات الروسية بتنفيذ سلسلة من العمليات على كامل الامتدادات، على كامل مختلف المناطق. تحاول يعني القوات الروسية قدر الإمكان منع الجيش يعني الأوكراني من إحراز أي مكاسب. وفي سومي كانت القوات الروسية قد تقدمت في اتجاه بيساريفكا، مسيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 600 متر بعرض 1.5 كيلومتر. هذا يوحي بمدى صعوبة المعركة في هذا الاتجاه وتمسك الأوكران بإحدى أهم البلدات. لاحظوا أهمية بيساريفكا. من هنا هناك طريق يؤدي إلى مدينة سومي. القوات الأوكرانية تريد الاحتفاظ بها لأطول فترة ممكنة ومنع الجيش الروسي من التقدم. أحبائي، الضربات مستمرة من قبل الطرفين والتغطية مستمرة. أتمنى أن يكون دعمكم مستمر ومتواصل لتنتشر القناة، يستفيد أصدقاء أكثر من المعلومات ويصبح الدعم أكبر فأكبر. شكرا على كل شيء، شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.